السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. فاللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، اللهم آمين. حديثنا موصول أيها الإخوة والأخوات حول تثبيت الإيمان في القلب، وقلنا أقصر طريق لتثبيت الإيمان في القلب هو إيش؟ إيقاظ الفطرة. إيقاظ الفطرة. الإيمان هو نداء الفطرة، عاوز تقويه في قلبك لابد أن توقظ هذه الفطرة. ربنا فطرك على الإيمان به والإيمان بالنبوات والإيمان باليوم الآخر. كل ما تحتاجه مذكرات وأشياء توقظ هذه الفطرة. وتكلمنا سريعا عن الإيمان بالله والإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم، لكن كيف يكون الإيمان باليوم الآخر فطرة؟ إيه اللي ربنا ركبه فينا؟ لأن احنا قلنا ده هو مفهوم الفطرة، شيء ربنا خلقه فيك. إيه الشيء اللي ربنا ركبه فينا يخلي الإيمان باليوم الآخر يسهل قبوله جدا؟ والجواب موجود في سورة الجاثية وسور كثيرة بهذا المعنى. عاوز دليل من جواك، لأن الدليل لما يبقى من جوا خلاص ما عادش هيطلع ولا يحتاج لأي شيء آخر. الله عز وجل يقول: واسأل نفسك هذا السؤال، لأن ده سؤال. لما تروح اقفل على نفسك الأوضة واسأل نفسك هذا السؤال لوحدك. الله عز وجل يقول: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. اسأل نفسك من جواك، هل يستوي الصالح مع الطالح؟ هو ده طريق لإيقاظ النفس للإيمان باليوم الآخر. فهو ده أسلم طريق، إن عناصر الإيمان موجودة فيك. أنت مخلوق عشان تكون عبد لله، والأمر مش راكت ساينس زي ما بيقولوا. أنت مخلوق ومفطور على ذلك، ومركوز في فطرتك كل الخطوات التي تؤدي إلى الإيمان. فالله عز وجل يخاطب هؤلاء المنكرين للبعث ويقول: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. يعني ساء حكمهم هذا، وهو الحكم بالتساوي. إحنا في دنيا الناس كلنا نؤمن بمفهوم الثواب والعقاب، والشاطر بنسقف له والمجرم بنسجنه. ده كل الدنيا متفقة عليه. لكن هذا النظام ليس نظاما كاملا وليس فيه عدل مطلق. ممكن الظالم هو اللي ساجن البريء، ولا مش صح؟ كثير جدا. ولذلك النفس هنا بقى تصرخ بأن لابد من عدل مطلق، لابد من عدل مطلق. وهنا يأتي دور الإيمان باليوم الآخر، وهذا المعنى تكرر كثيرا جدا في القرآن. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون، إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. هنا القرآن وعظمة القرآن إنه بيوقظ الفطرة من غير فلسفة ولا شيء، يوقظ هذه الفطرة. طبعا كل الكلام اللي علماء المسلمين قالوه في علم الكلام والفلسفة كله تقريرات لأدلة القرآن، لأنه بيخاطب ناس بخلفيات مختلفة، فمحتاجين تقريرات. يعني إيه تقرير؟ يعني إثبات للدليل من وجه آخر.
أو إجابة على شبهة قد تطرأ على الدليل. ده شغل العلماء. أمال الإسلام ظل إزاي؟ المسلمين قبلوا حضارة اليونان وقبلوا الفرس وقبلوا اللي تتخيلوا واللي ما تتخيلوش، ومع كل ثقافة كان في تحديات، والعلماء في كل العصور كانوا واقفين أمام هذه التحديات. بتاع المنطق هنكلمه بالمنطق، بتاع الفلسفة هنكلمه بالفلسفة، بتاع الدين والأديان هنكلمه، هنحتكم لإبراهيم عليه السلام. ففي جهود عظيمة جدا بذلها المسلمون. واحد ممكن يقول طيب ماشي، أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. الحكم بالتساوي سيء جدا، لكن كيف سيعيد الله تعالى الموتى؟ الآية اللي بعدها قالت وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. اللي قدر على خلق السماوات والأرض سيقدر على الإعادة، بل القرآن كمان يقول وهو أهون عليه. أيهما أسهل، الخلق من البداية ولا إعادة التركيب مع وجود العناصر؟ ولله المثل الأعلى. لكن القرآن يتنزل لمستوى الناس في التفكير عشان يقرر هذه الحقيقة، لأن هذه الحقيقة سينبني عليها نظام أخلاقي كامل. فإحنا لما نؤمن باليوم الآخر إحنا بنتجاوب مع الفطرة التي فطرنا الله عليها. مش يقول لك أنت بتؤمن باليوم الآخر ده أفيون الشعوب، لا بالعكس، أفيون الشعوب هو إنك تقول للقاتل لا جزاء ولا حساب. هو ده الأفيون الحقيقي، إن الإلحاد وإنكار اليوم الآخر يقدم عزاء للمجرمين. هو ده الأفيون الحقيقي. لكن الإيمان باليوم الآخر تجاوب مع الفطرة التي فطر الله تعالى الناس عليها. أنا حبيت بس لأن هنعمل إيه في 5 دقايق خاطرة، فأنا حبيت اخترت في هذه الفكرة، فكرة إن إيقاظ الفطرة الإنسانية التي توصلك إلى تثبيت الإيمان من الداخل. والله تعالى أعلى وأعلم، وجزاكم الله خيرا أجمعين. نلتزم بالهدوء يا شباب، الله يرضى عنكم أجمعين حتى نتم الترجمة. الله يبارك فيكم. So we have been talking about strengthening our faith in Allah, in the Prophet, in the Day of Judgment, because these are the 3 big dimensions in Muslim theology. Belief in Allah, belief in the prophets, belief in the Day of Judgment. These are the 3 main branches of Muslim beliefs. We said that the shortcut way to develop a strong faith is to awaken the fitrah. What is the fitrah? The knowledge that is naturally implanted in you. Faith in Allah and religion is not rocket science. Allah created you with some principles that would make faith absolutely easy. Inside, you will be crying to adopt and embrace that faith. So the best and shortcut way to develop strong faith is to awaken that fitrah that is already in you. Because when you awaken it, it will be too strong to be removed by any kind of depression or any kind of doubts, because it is built in. So you need to awaken that. You could say, I understand that when it comes to faith in Allah, or even when it comes to faith in the prophets, as we explained before, but how could you say that belief in the afterlife is naturally implanted in us? Actually, the Quran has a reference to this. And I leave you with, and there is a rhetorical question mentioned in the Quran that we can use to awaken that fitrah in us that makes it easy for us to accept belief in the afterlife. Actually, to look for it, not just to accept it. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Jathiyah, and this idea is mentioned a lot in the Quran, maybe around 5 times in different ways, but it says in Surah Al-Jathiyah,
أم حسب الذين اجترحوا السيئات. Do those who commit sins think that أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات, that will deal with them exactly in the same way we do with those who believe and do good deeds. سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. How bad this judgment is. The idea of this ayah is basically ask yourself, are the righteous and the wicked the same when it comes to consequences? This is the question you ask yourself. You will find out that in you, Allah subhanahu wa ta'ala created that system of reward and punishment. And everyone in the world adopts that system. Any organization adopts that system. Any country adopts that system. Because we know that this is what works. If someone did something good, we say good job. If someone did a heinous crime, he could be in prison. This is what we are hardwired to believe in. And Allah subhanahu wa ta'ala used the same exact notion of the human inborn seeking for justice as an avenue to believe in the day of judgment. So ask yourself that question to awaken that. Some people might say, oh, belief in Allah is the opium of people. The opium of people. But the actual opium of people is when you say to the criminals who kill day and night that after all of these murders and crimes, there is no day of judgment, there is no consequence, there is nothing, no life to come. This is your condolences for the criminals. This is the real opium of people. It's not the faith in the afterlife that makes people forget their rights. It actually encourages the criminals to do whatever they want because they know that everything they do will go unpunished. So there is inborn in us, there is an inborn belief in absolute justice. But in real life, we do not see absolute justice administered in this life. That is why automatically we know that there must be a day of judgment. That is why many scholars list around 10 people at the time of the Prophet ﷺ who believed in the afterlife based on this argument. Of course, most people disbelieved in the afterlife at the time of the Prophet ﷺ. And they used to make fun of this belief as recorded even in the Quran. But very few people adopted this belief because they said, this is impossible. It can never be. If this life makes sense, then we have to be consistent. There must be another day. So when we believe in the last day, in the afterlife, we actually are responding to that inborn desire in us that Allah subhanahu wa ta'ala created in us, so that calling people unto belief in Allah would be easy to respond to, will be the natural way. والله تعالى أعلى وأعلم وجزاكم الله خيرا أجمعين.